السلام عليكم، شلونكم متابعين الاعزاء؟ شلون الصحة الأحوال؟ اليوم جبنا لكم طريقة الشوربة العدس مال المناسبات. طبعا هاي دائما أكثر شي برمضان نسويها، بس طلب الزبون يعني، فما نقدر نرفض له طلب الصراحة، يعني كل من ورغبته. هنا نجيب عدس، أي نوعية عدس زينة. هنا نغسلها، أنا تقريبا أغسلها 3 مرات 4. هلا شوف هذا المي مالتها أبيض، الشوربة والعدس أغسلها 2 3 إلا المي مالتها يصفى. تابعين على طريقة الشرح، يعني هاي تقريبا كل من طريقته. مثل ما قلت لكم نغسلها نظيف 2 3 إلا لونها يعني تظل تذب مي صافي صافي، يعني مو هذا يظل بيه مثل شلون تنقول البياض أو فد شي، لا طبعا، والتراب ما تراب. وبالمناسبة يعني العدس هاي النوعية مال حصة، مو مال السوق تنقول اكياس. شوفوا يظل مي مالتها نظيف، صفيها بالمصفي. أما نظل نطش عليها مي نغسلها، يعني أحسن وأنظف وأرتب. هاي تقريبا 10 كيلوات. عندي هنا جدر نظيف، فرغ ببطل زيت، انتظر شوي يحمى. طبعا مختصر لكم فيديو حتى لا يصير طويل عليكم، وإن شاء الله ينال إعجابكم. مثل ما قلت لكم هنا خلي الدهن يحمى شوية، نفرق العدس، نظل نقلب بيه هسه لونه هو برتقالي الا يصير اصفر، يعني شلون تنقول نحمسه بالزيت. جربوا هاي الطريقة، طبعا تنطي نكهة وطعم خرافي. زين، مثل ما نوضح قدامكم. شوف هنا صار لونها شلون، الا يصير لونها اصفر يتغير. طبعا اظل اقلب بيها. هنا بالحالتين اذا مي حار واذا مي بارد نفس الشي. دائما اذا بيت لها اني مي دافي تنقول، خليها تقلب، تطلع هاي الزفرة او الوغف مثل ما يقول، نشيلها ما نخليها. طبعا كل منو طريقته بالشغل، فما اعرف يعني. اكو جماعة يحطون كمون، الرجال قال لا بريدها سادة كل شي لا تخليها، حتى شعرية ما قبل اخلي بيها الصراحة. زين، فنبات احنا هم لازم شوية مثل ما يقول تابع او نسمع المقابيلنا. هنا ظلت تفور مثل ما قلت لكم، شلنا الزفر اظل اقلب بيها. طبعا هاي العملية ما تطول، لان انا حمسته من حمسته تقريبا انطيته نص استواء. شوف هاي ورا 25 دقيقة، شوف شلون مهروسة هارس. اظل احرك بيها، لان انا كمياته هواية، يعني شلون تنقول تلزق يعني او تلشع بالجدر. طبعا هنا بس ماجي مال دجاج خليت لها، هاي نوعية زير، ماجي دجاج طوز، ينطيها فد نكهة وطعم شي خرافي يعني الصراحة. ما ذبيت له هواي، يعني شي قليل. زين، هنا نضيف ملح، طبعا الملح حسب الرغبة. هنا نصيت النار عليها، ليش؟ حتى لا تلشع مثل ما قلت لكم. جماعة يضيفون كركم، فمثل ما قلت لكم. وبالمناسبة كان الطلبة يعني حيل حيل محدد يعني الصراحة، قال هيك وهيك يريد فلان شي، يعني ما يريد غير شغلات، انا اضيف له هواي شغلات يعني. زين، رادها سادة تنقول. مثل ما قلت لكم اظل احرك بيها. ها راح تثخن. هنا ذبيت له بس شوية تمن، تمن منقع يعني، مو هواية. تقريبا هاي 10 كيلوات ذبيت له كاسة مال مرق. هنا عندنا بصل، نحمسه حمس زين ونديره فوق هالفرقاعة تنقول. وهاي الطريقة النهائية راح اشوفكم اياها شلون. والف عافية، وتدللون يعني ابو عشقة ثخينة. شوف، طبعا ضفته بالجدر حتى البصل الباقي رجعه. والف عافية.